يا خوتي واش غادي نقول لكم؟ يا خوتي وحدة الجيريان مسكين لا خدمة لا زدمة، حياط قاعد هكا والله لا ينوض الشمس وعاود يرقدها. جاتها واحد الفكرة مع اللي عندها فلوكة وبوطي، قال انا اش ندير؟ والله نهودها للبحر وندير دي باناد للغاشي. قاعد يخدم في ديك الخدمة، هي كل خطرة يدي واحد يخلصه. في يوم من الأيام جاء عنده مصري، قال السلام عليكم يا محمد. قال وعليكم السلام يا بوي. قال عايز قولة يا خويا. قال له اركب. ركبه في الفلوكة وشدايه يا خوتي. وش غادي نقول لكم الدايه وداك المصري متشايخ، البحر كالما طابله واللي موات فوقهم يغردوا قاق قاق قاق. عجبته الحاله المصري كيما هكا. هي داك المصري قاعد يشوف الجزائري مسكين، داك الجزائري على بالك احنا الجزائريين من الموفيسون ومن التخمام ومن لي بروبلام، اش ندير؟ ما نهضروش بزاف. جا المصري قال والله غير النبي نهضر معاه. قال له يا محمد. قال له الجزائري قال له تعرفي تقريكا؟ الجزائري قال له ليكا. المصري قال له حياتك مدركة. هيا وجاو غاديين، هي غاديين يرامي من وصلها في بروفوندير الازرق، البروفوندير 150 متر. خوتي واش غادي نقول لكم؟ خوتي وينوض واحد الريح قبلي ينسف نسيف، هذاك قاعد يقطع في البحر. هذاك الجزائري من شاف ذاك الريح ثم دور الفلوكه للبر باش يخرج، هي قاعد يضرب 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 من الريح. ديك الفلوكه قالت له الا انا فلوكه نضرب بك ميطره معايا يضربوا والله ويلو حبه ما تمساش سنتيم. هيا مين شافها ما هي للبيع اشتا دار؟ قرب دوك الرمويات حطهم في الفلوكه دوك المخاديف، هيا وقاعد يقلع فيك السوده كيما هكا. مين تفكر هكا تفكر بلي المصري راه معاه، ضل المصري قال له يا محمد. المصري قال له ايه معلم هو مسكين ميت بالخوف. قال له تعرفي تعوميكا؟ المصري قال له ليكا. قال له وجدي روحك للغطريكا. هيا الجزائر برونجا خرج والمصري لقاوه في كناستال.